فصل راس من الجسد والحارة يمه تنظر فصل راس من الجسد والحارة يمه تنظر بأبي أنت وأمي فصل راس من الجسد والحارة يمه تنظر بأبي وجع صدرك الليلة فصل راس من الجسد والحارة يمه تنظر جسم ظل على الثرى يا ويلي حسره ويعتفر بأبي وشار راس حسين بيد على الرمح حط الشمر شبت مخضب بدمه والرمح وسط النحار وهجمت العدوان كلها فارورة أهل الستار بأبي زينب ام الخدر صارت بعد اخوها بلا خدر زينب ام الخدر صارت بعد اخوها بلا خدر ها آه الله الله حسين وين بالسيوف مقطعينا الله الله الليله ليلتكم الله الله حسين وين بالسيوف مقطعينا السهم مروج شبده والحجر صوب جبينا جواب بالسهم مروج شبده والحجر صوب جبينا وين جوابكم الليل عاشر من المهر ضاح على وجهه وعلى المخيم دار عينا مأجورة زهراء مأجور يا حيدر علي
جلست من غشوتها وراحت بسرعة تنادي راحت تنادي عمر بن سعد قتلت أخويا الحسين قتلت أخويا الحسين أما فيكم مسلم يواسي جسد من والدي ماكو واحد يدفن أخويا الحسين قال عمر بن سعد أنا يا زينب تعرف شنو قال قال قوموا يا الفوارس جاوبوا شلون هالدمعة شلون هالدمعة الليلة ليلة بكاء اخواني الليلة ليلة عزاء الليلة ليلة مصيبة الليلة لا تروح الا وانت قايل لفاطمة عظم الله لك لا تروح الا وعلي راضي عنك الليلة وقف للعزاء وقف للعزاء الليلة الليلة عندنا حكي وياك عندنا بكاء الليلة